Salam alaikum. Donc pour cette séance, on va parler de la filtration en irrigation localisée. L'irrigation localisée, c'est l'irrigation goutte à goutte et aussi on peut l'appeler la micro-irrigation. Donc la filtration, on a différents types de filtres. La première chose qu'on fait avant la filtration, c'est la pré-filtration. C'est avant filtrer, la pré-filtration. Puis on a les filtres à sable, les filtres à tamis et les filtres à disque. Avant de commencer, d'abord, خصنا نشرحوا واحد القضية اللي هي la filtration, c'est la sélection ديال واحد les éléments qu'on ne veut pas اللي ما محتاجينهمش و qui causent des problèmes كنسيليكسيونيوهم وكنخليو لو et les engrais passent. Donc les engrais c'est logiquement خصهم يكونوا solubles دايبين في هذا الماء وكيدوزوا. Donc اي حاجه اخرى ما خصهاش تدوز. لا فلتراسيون مني كنديرها اش كيكون عندي؟ كيكون عندي دي ماي، كيكون عندي واحد دي بوروزيتي. هاد لي بوروزيتي سي او كي سيليكسيون هادوك لي زيليمون اللي ما خصهمش يدوزوا و لي زيليمون اللي كيدوزوا. لا ميور شوز اللي خصها تكون هو يدوز لنا لو بور. باش يدوز لنا لو بور خاص يكون عندنا واحد لو فيلتر تري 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 فين. هاد لو فيلتر الا كان عندي تري فين راه ما يدوزش ليا الماء بهذيك لا فيتاس باش جاي. سمعوا ليا هاد الكلمه الاولى لا فيتاس اي اوسي لا بريسيون باش جاي، الضغط باش جاي. الا درت واحد لو فيلتر اللي ما كيخليش دونك الماء واخا كندفعو بالجهد راه غيدوز ليا غير بشويه، ولا خرج ليا غير بشويه سون بريسيون سون فيتاس ما غيوصلش ليا للبلاصه فين كنصيفطو. سي بور سا كنديرو دي فيلتر ولكن عندهم واحد لي ماي ديالهم كبار شويه. كنقول كبار راك جو بارل على ليشيل دو مليمتر اي ميكرومتر. دونك راه مليمتر اي ميكرومتر لي زيشيل باش كندوي، يعني العرض ديال هادوك ديال هادوك لي بوروزيتي، هادوك لي سيرفاس ديالهم لي ميكرومتر. دونك هاد لي فيلتر اشنو الدور ديالهم الاساسي؟ هو انهم كما قلنا كيسيليكسيونيو لنا دي شوز ما كيدخلوش. سي ليكزامبل ديال واحد لابورت. غادي نعطيكم اكزامبل ديال ليطابليسمون ديالنا. نورمالمون عندنا في ليطابليسمون عندنا 1000 ستاجير. عندنا الا بغينا ندخلوهم دان سول كو يدوزو كاملين كلشي يدخل، خصنا نحلو لي بورت، و ميم سي الا دخلو دان سول كو راه سي ديفيسيل باش غيدخلو، خصنا نحيدو الصور كامل وعلاش كيدخلوا. دونك هذيك لابورت راه سي كوم ان فيلتر. علاش؟ هذاك لو فيلتر il كونترول الناس اللي داخلين، واش سو سون دي ستاجير، واش اساتذه، واش دي زيترونجي ولا دي بارون. الا كانوا اساتذه ولا دي ستاجير دخل، الا كانوا دي زيترونجي كيحبسوا لو فيلتر. علاش؟ لانه الا كاناليزي نقص لا كونتيتي ديال هذاك لو فلو اللي جاي، هذاك الماء اللي جاي نقص لو فلو ديالو. دونك هذا هو لو رول ديال لو فيلتر.
pour les critères d'appréciation. Pour les critères d'appréciation, هنا كنستعملوا des critères اللي غيبينوا ليا اللي كيبانوا ليا تقريبا فيزويال باش نابريسي هذا الماء. يعني ما درت لا تحاليل بيولوجيه لا تحاليل فيزيائيه لا تحاليل كيميائيه. دونك اول حاجه لا توربيديتي. اشنا هي لا توربيديتي؟ غادي نعطيها لكم بالعربيه تعرفت، هي واش الماء مخلوط، اسكي لي كلير او توربيد. الا كان عندي واحد لو كلير ا اوبسيرفي ا لو نو كنشوفو بعيني دون ان فير، كنشد واحد الكاس كنشوفو واش مخلوط ولا كلير. اسكي لي توربيد او كلير. اون او كلير سون بارتيكول فيزيبل، هذا راه دو بون كاليتي. واحد الماء كلير وما كتبان ليا حتى شي حاجه كدور فيه. راه بعض المرات راه حتى في الماء الروبيني ديالنا ياك لو بوطابل كيكون بعض المرات فيه دي توربيديتي، كتكون من لو ريزو، كتكون من الكاناليزاسيون، بليزيور شوز. كنطلقوا الماء حتى كتمشي لا توربيديتي ويرجع يولي كلير. لا دوزيام لا سيديمونطاسيون، ترسبات. La sédimentation. Donc on fait quoi? Un prélèvement de l'eau du réseau dans un récipient. كنشدو واحد شويه الماء كنديرو في un récipient transparent et de moins de 15 cm de hauteur. ما كنعمروش بزاف. Qu'est-ce qu'on fait? On agite. Agiter. كنشدو كنحركوه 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 كنحركوه. كومون؟ بحال كتدور في هذاك الماء، كتبقى تدور فيه كدير une force centrifuge. Puis on le laisse se reposer. C'est au bout d'une minute, يعني ظرف ديال واحد الدقيقة، un dépôt s'est formé. تكونت لنا واحد الديبو، واحد السيديمونطاسيون. هاد الديبو مني تكون لينا l'eau contient des particules supérieures à 50 micromètres. حنا دابا ولاو عندنا واحد لي بارتيكول اللي درنا هذا ودرنا هاد التجربة وحركنا وديبوزات ليا واحد ديبو لتحت، راه عندي واحد دي بارتيكول supérieur à 50 micromètres. soit au moins des sables fines، يقدروا يكونوا غير دي صابل، ولا كان لو صابل راه سي نيفاست للسيستم ديريغاسيون ديالي. هاد لو صابل فين غيضرني؟ ما غيضرش ليا التيويات ولا الكوتورات، غيضر ليا لي موطو بومب ديالي. لي موطو بومب الا دخل ليهم الرمله راه كتوقع عليهم يوزور، لان الرمله راه فيها السيليس واحد المعدن اللي قاصح حتى هو يقدر يدير ليا دي زوزير. La troisième chose, critère d'appréciation, c'est la précipitation d'éléments. La précipitation d'éléments دويت لكم في الديابو اللي فات على جوج الحوايج. L'élément اللي دويت عليه le fer ou le calcium. Le fer et le calcium peuvent précipiter. يعني كيفاش كيتبريسيبيتاو؟ ديبو دو روي، يعني كدير ليا الروي الصدى، ولا الكالكير. الصدى بالنسبه لو فير والكالكير بالنسبه للكالسيوم. الا كان عندي الكالسيوم راه ساهل كيبان ليا بوتيتر ريديسو باغ دي تريتمون ا لاسيد. هذاك لو كالكير الا بغيت نفك المشكل ديالو هنا عطيت اون سوليسيون. اشنو لا سوليسيون ديالو؟ كنديرو لاسيد. دونك راه حنا قلنا في لا بارتي فيرتيليزاسيون راه اون اسيديفي، الا درنا لاسيديفيكاسيون راه حتى الكالكير كيمشي. جربوا دائما الكالكير الا كبيتي عليه لاسيد المقاطع ولا اي اسيد راه ما كيبقاش كيمشي. باغ كونطخ لو فير ما كيحيدو حتى حاجه، هو كيبوز دي بروبليم. هذاك الصدى ملي كتحط لا غوي راه ما كتحيدش، واخا ندير لاسيد واخا ندير اللي درت سا بوز دو غرو بروبليم. ندوزو دابا اون افونس ندوزو لي لا بريفيلتراسيون اللي خصنا نديرو. لا بريفيلتراسيون يعني لا سيليكسيون الاولى، هي بحال قلنا هذيك لا سيليكسيون ديال ليطابليسمون ديالنا كندخلو الباب ديال المؤسسه كيعرف هادو ستاجير هذا، ولكن راه ما كيعرفش هاد ستاجير واش قاري بعدا اليوم ولا ما قاريش، كيعرفو غير ستاجير. دونك راه خلاه يدخل، سي اون بريفيلتراسيون. ولكن شي واحد اترونجي اليمون اترونجي راه كيحبسو في الاول، يعني هادوك الكبار اللي باينين مفروشين راه كيحبسوهم. هاد لي بريفيلتراسيون عندي جوج النواع، عندي وحده كنديرها في البير هي هادي، وعندي وحده كنديرها في لو باسان ديريغاسيون. هذه ديال البير اش كنسميوها النيدرو سيكلون. ملي كيخرج ليا الماء من البير ديالي ولا من الفوغاج البوي او فوغاج الي بلاسي اون تيت دو ريزو، يعني في الراس ديال الريزو، يعني الماء الله خرج il permet d'éliminer le sable sur les forages par centrifugation. اش كدير هذيك العمليه اللي قلنا اللي دابا ديال لا سنتريفيغاسيون اللي قلنا لا سيديمونطاسيون؟ الماء كيدخل من هنا
في هاد لا غونطري اش كيبقى يدير؟ كيبقى يدور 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 يدور، كيبقى يدير هاد لو شومان اللي كتشوفوا هنايا. فوالا كيدير واحد الهيدروسيكلون، واحد السيكلون، واحد الزوبعه ولا شنو كنسميوها، كيبقى يدور فيها بواحد السرعه كبيره. اش كيوقع ملي كدير السرعه؟ كتوقع لي اون بريسيبيتاسيون ديال لي زيليمون غروسيير اللي عندنا هنا في لو كا ديالنا سي لو سابل، هو غالبا اللي كيطلع ليا من البير ولا كيطلع ليا من الفراج. دونك هاد لا طاي ديال ليدروسيكلون اي ا شوازير اون فونكسيون دو ديبي نيسيسير، واش غادي يكون كبير ولا نديرو غير واحد صغيور. علاش؟ لان الا كدرت واحد كبير راه خصو ماشي باش يدور فيه رابيدمون، راه خصو يدخل فيه الماء بزاف. اما الا درت واحد صغير وكان عندي الماء كثير راه غادي غتوقع يقدر يطرطق، يقدر تكون اون سور بريسيون. دونك انا كيكون عندي الماء داخل هنايا، داخله مثلا عندي جو دي نيمبورت كوا، داخله عندي واحد 100 متر كوب ديال الماء اللي كدوز ليا مثلا في الساعه، راه هذا خص تكون عنده اون كاباسيتي على الاقل ديال 100 متر كوب، ولا كنديروا بعض المرات 120 متر كوب. علاش؟ باش هذيك ال20 باش كنخليو ليه فين هو يتنفس، ما نبقاش يخدم بلان ريجيم ديالو، ما توقعش عليه اون بريسيون كبيره. غندوزو للدوزيام اليمون اللي هو الفيكتا، ولا كنسميو غادي تعقلوا عليه دائما هو هاد لا بارتي هادي غادي كنسميوها لا كريبين. سي اون كريبين فين كدار في لو باسان ديريغاسيون، هذاك الشريج ديال الماء. الي انديسبونسابل. علاش؟ هانتوما شوفوا حتى في التصويره اش كيبان لك، هذه ورقه، لان الباسان كيطيح ليا فيه الوراق، كاين هي فيه بعض المرات الحوت، كاين بعض المرات كيلوحوا الخبز، كل مره ميكا بلاستيك خشب، شحال من حاجه كتلاح. الا كانت هاد القادوس اللي كيكون العرض ديالو بارفوا كيكون عنده واحد العرض ديال 90 ملم، ولا نقولوا 9 سنتيم اللي هي 90 ملم، راه يقدر يجر ليا هاد الورقه، وهاد الورقه الا دخلت ليا الموطو بومب غادي تبلوكا، غادي تحرق. Donc une crépine est indispensable. Elle empêche la pénétration de corps étrangers. أي corps étranger هي كتحبسو، ما كتخليش يدخل. ولا طاي ديال لا ماي ديالها هي d'environ 5 ملم. دونك كتحبس ليا كاع لي شوز اللي عندهم قل من 5 ملم كتحبسهم ما كيدوزوش. دونك غادي يدوز ليا الوساخ، غادي يدوز شحال من حاجه، ولكن كاع اللي كبيره اللي تقدر دير ليا ان بروبليم 5 ملم كتحبس. هادو سو سون دو زيليمون، وكاينين دوطخ زيليمون بزاف، مي هادو اللي غتلاقاو معاهم في 100% ديال لي فام كنديرهم في لا بري فيلتراسيون. نقدر نزيد حاجه واحده اخرى، سي هذاك لو باسان ديريغاسيون. مي الا درتو سي اون بري فيلتراسيون. علاش؟ ملي كيجي الماء مخلوط، كيبقى اش كيوقع ليه؟ اون بريسيبيتاسيون ديال هذاك الغيس، وهذاك الشيء كيبقى يتجمع ليا هنا، كيبقى يتجمع في القاع ديال هذا الباسان. سي اون بريفيلتراسيون حتى هوايا. لو باسان حتى هوايا راه كيدير ليا لو رول ديال لا بريفيلتراسيون. دونك اون باس الديابو سويفونت نشوفوا لي فيلتر اللي عندنا لو رول ديالهم وكيفاش